السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. فيديو جديد من فيديوهاتنا، تابعونا وخليكم معانا وما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس والمشاركة كتير. هنا انا كنت عامله لكم مقدمة بصوتي، بس انا ساعتها بصراحة كنت لسه صاحية من النوم، فانا قلت بقى اعمل لكم تسجيل صوت عليها احسن. اليوم ده كان اول يوم مدارس، كل سنة وانتم طيبين وعام دراسي جديد وسعيد يا رب كده وعديه بألف خير. هنا بقى ابتديت معاكم كده على طول. الفرخه دي انا اول ما جيت من بره نقعتها، بس انا ما كنتش جايباها معاكم. حطيت عليها شويه ميه بليمون بملح بخل كده، وسبتها حبه حلوين. سبتها زي ساعه وساعتين على بال ما ما ريحت شويه. هنا بقى كنت جبت بصلايه وطماطم. انتوا زي ما انتوا عارفين انا بحب ابشر الحاجات دي جدا، يعني خصوصا للمشويات والحاجات دي بتدي نتيجه احلى من الكبه بكتير. جربوها وهتعرفوا الفرق. بصوا بقى، هنا انا جبت توابل اللي هي اللي بتبقى في الاكياس بتاعت المشويات، وحطيت حبة بهارات وحطيت حبة ملح وفلفل. هنا طبعا كان في مشاركة من حبايبنا كتير، ربنا يخليهم لنا يا رب، ما يتحرمش منهم ابدا يا رب. ادعوا لهم يا جماعة كده، وادعوا لنا بصلاح الحال ولكم بالمثل يا رب العالمين. وصلوا على النبي في الكومنتات وقولوا لنا ايه رأيكم في فيديوهاتنا، ويا ريت ما تنسوش برضو تتابعونا. ويا رب تبقى سنة سعيدة على الطلاب كلها والناس كلها، وربنا يرفع عنا ما نحن فيه يا رب العالمين. هنا بقى عشان ما نبعدش بعيد زي ما قلت لكم، انا حطيت ملح وفلفل وبهارات وتتبيله البهارات اللي بتيجي جاهزه في الاكياس، بس ما حطيتش الكيس كله، انا بحط حبه صغيره لان الكيس كتير. وحطيت مكعب واحد بس من الماجي. طبعا انا كنت ماسكه الفراخ منضفاها كويس جدا، مش مخليه حاجه فيها خالص، ولا الدهنه او الزفره اللي بتبقى في العظم دي ولا اي حاجه. بصوا حتى هتشوفوا العظم دلوقتي والحاجه زي الفل اهو والله. والفرخه نفسها بصوا ما شاء الله بتشف وترف كده. بص العظم ما فيهوش اي حاجه وزي الفل. بشيل بقى اي حاجه كده لقاها زياده ما عرفتش اجيبها وهي لسه سليمه، فطبعا اما اقطعها هعرف اطلعها منها. وهمسك برضو الورك لما الاقيه كده همسكه اقسمه اتنين، وهديله فتحات كده بسيطه عشان برضو التتبيله لما احطها فيه تشرب منها وتبقى زي الفل. ده كان يومنا يا جماعه، يوم بسيط، يوم كان الصبح بتاعه كان كله هلاك ومشاوير مدارس وكده، وانتوا عارفين بقى اول يوم المدرسه. وهنا بقى كنت بعد ما قطعتها مسكتها دبلتها اهو، وبوريكم ان انا يعني دخلت التتبيله في الفتحات بتاعتها اهو. بصوا التتبيله بتاعتها والله العظيم اتحطت على النار، كانت جايبه الريحه دي يمكن بيتين تلاتة جنبينا كده كانوا يعني عمالين يسالوا الريحه دي عند مين. ما شاء الله الف هنا وشفا اللي ياكل يا رب، وكده مطرح ما يسري يمري. زي ما احنا عارفين بقى الناس بتاعتنا الحلوه بتاعت زمان كانت بتقول الكلام الحلو ده اهو. بصوا بقول لكم، بصوا مخليها زي الفل، ما فيهاش اي حاجه ولا زفره ولا اي حاجه. حتى الجناح برضو مقطعاه، وادي الصدر برضو عملت له فتحات اهو، بحط برضو تتبيله فيه. سبتها بقى شويه على بال ما جبت كده شويه خيار قطعتهم. بصوا هتشوفوا معانا عملناه ازاي. يعني سبتها برضو حبه حلوين، سبتها زي ساعه او ساعتين. بصوا بقى انا جبت الخيار ده والفلفل الاحمر ده. انا عندي العلبه دي نضيف، يعني لسه كنت جايبه فيها جبنه وخلصت، قلت والله ما انا راميها، هعمل فيها اي حاجه. انا عندي حاجات تانية وبطربات ازاز، بس انا يعني استسهلتها. المهم مسكت الخيار ده غسلته كويس وقطعته كده يعني من النص، واقوم مقطعه صغير كده اهو، بطريقه ان هو مشطور كده شويه اهو. عايزاكي بقى تجربي طريقه الخيار دي، بس اعمليها بالطريقه اللي اقولك عليها وانتي هتلاقي نتيجه حلوه. انا مسكته قطعته اهو، كنت غسلاه كويس قوي وسبته ينشف حاجه بسيطه. ليه بقى؟ انا دلوقتي لما هحط عليه الحاجه بتاعته. انا طبعا كنت مفصصه توم وفي فلفل احمر اهو،
وهحط له شويه ملح وشويه خل، ومش هحط ايدي فيه خالص، ولا تلغوصي بقى ولا تمدي ايدك تجيبي ولا الكلام اللي احنا بنشوفه، تيجي تلاقي المايه مريمه والقرف ده. لا لا لا، بصي بقى بمعلقه نضيفه، كل مره اما تطلعي بيها بمعلقه نضيفه هتلاقيه معاكي زي الفل، ولا اتهرى ولا بقى طعمه وحش ولا باظ بسرعه ولا اي حاجه، هتلاقي النتيجه معاكي زي الفل، والاخر واحده هيفضل كانك لسه عاملاه. وعلى فكره برضو ممكن اول ما تعمليه تاكلي منه، عايزه تسيبيه يوم برضو عادي، ولما تعمليه برضو على طول تاكلي منه برضو، هيبقى نفس الطعم ونفس الحلاوه بتاعته وكل حاجه. جربيه بالطريقه دي، غير بقى ما تخليه ببطرمان بقى وتلاقيه بقى ريم وكده، لا. وانا برضو هرجع اوريهولكوا تاني بعد ما يتخلل تاني، بس ايه يعني ممكن يكون في فيديو تاني مش النهارده، بس يكون قاعد ايه شويه. انا كنت جايبه حوالي 2 كيلو ونص خيار، كان في واحد بيبيعه ب5 جنيه عندنا، عجبني بصراحه يعني، والخيارية حلوه وصابها. هنا بقى ايه، كنت طبعا بعد ما خلصت بقى الخيار وقطعت البطاطس، طبعا انا طلعت السطح فوق زي ما قلت لكم ان ايه، خلاص بقى ايه هبتدي بعمل فيه حاجات حلوه، وخليكم معانا وهتشوفوا. مسكت بقى الشوايه، حطيت فيها فحم وولعته وسبته لما ايه ولع كده اهو بقى حلو اهو. بصوا بوريكم، بصوا السطح، بس انا اللي مزعلني ان الازاز وقع اتكسر، الازاز اللي انا كنت راكناه وقع اتكسر، ما اعرفش وقع لوحده واتكسر. الحمد لله على كل حال. بصوا بقى اجيب الكرسي بقى كده واقعد بقى كده قدامها اهو. بصوا بوريكم السطح، هو الازاز ده بس اللي كان مضايقني، هتلاقي لقيته مكسور، معرفش قطه بقى عدت على السور وقعته ولا ايه اللي حصل، لو قعد. وطبعا الجو سعيد على فكره، النار دي انا ما شغلتهاش، الهواء اللي كان فوق هو اللي كان مشغلها، بس خلى النار بصراحه بصوا زي ما انتم شايفين شغاله لوحديها. هنا بقى جبت الشبكه دي كانت بتاعه البوتاجاز، لان الشبكه بتاعه الفراخ دورت عليها ما لقيتهاش تقريبا، الله اعلم حد خدها ولا ايه. يلا المهم حطيت بقى ايه، رصيت بقى الفراخ كده على الجلد بتاعها، وسبتها بقى ايه تشمع بقى، والدخان بتاعها طالع اهو. وتعالوا بقى ايه رغيب بقى على الريحه دي، وناكل بقى نغمس بالريحه بس كده. عايزه اقول لكم ان ابني كان في الشارع وطالع قال لي والله العظيم يا ماما الريحه جايه كده من بيتين 3 جنبنا كده، الريحه ظهر. قلت له طب الحمد لله. هنا طبعا كل ده انا سايبه عليها ولا بهوي ولا اي حاجه، كل ده النار الهواء اللي كان في السطح هو اللي ايه كان مشغل النار. بصوا بقى هنا بقى ايه، حسيت ان هي عايزه تتقلب، مسكتها قلبتها، جايبه طبعا المساكه بتاعتي وقعدت قلبتها، وكل ده انا قاعده قدامها ما سبتهاش ولا بعدت، عشان دي نار وانا ايه سطحي كله خشب، وربنا يسترها يا رب. سبتها بقى مع نفسها برضو ولا اي حاجه. هنا دي برضو كنت رجعت قلبتها تاني، بصوا بقى كانت خلاص استوت اهي، والنار كانت شغاله حلو تحتيها، كل ده انا سايباها براحتها خالص خالص. هنا ولعت لكم النور عشان تشوفوا. ايه رايكم بقى؟ هنا بقى بصوا الخيار بقى، اما حطيت له بقى الثوم وحطيت له شويه ملح وخل وزودته شويه ميه صغيره، وبصوا بقى بالمعلقه كده واطلع، ما تمديش ايدك فيه، ما تجيش جنبه خالص بايدك. والخيار اللي تطلعيه ولو فاض ما تحطوش تاني مكانه، لا خليه برضو في نفس الطبق وبحطي عليه مثلا، يعني تغطيه وتشيليه في التلاجة كده، انما ما تحطيهوش تاني عليه. في ناس بتحطه تاني، لا هيفضل معاكي الاخر واحده زي الفل، وكل ما بيقعد بيحلو اكتر، بس ايدك ما تجيش فيه، ولا هيريم ولا هيعمل ميه بيضه ولا اي حاجه. هنا بصوا بقى كنا نزلنا، وقلت بقى ايه نحط بقى نتعشى كده. ايه رايكم يا جماعه؟ متنسوش تصلوا على النبي في الكومنتات وتتابعونا، وربنا كده يا رب يجعلها سنه كلها خير علينا وعلى عيالنا يا رب، وينجحوا ويبقوا في احسن حال. هنا بقى ايه رصيت بقى لكل واحد ايه حاجته، وبرضه هيفيد هشيل عشان ما كانش في حد قاعد معنا ساعتها، ابني الصغير كان نايم، فايه هشيله منابه. وهنا بقى حطيت البطاطس
برضو مش كلها يعني، برضو على قد ما تاكل كده وخلاص. ايه رأيكم؟ خليكم معانا.